بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. هذه الآيات من افتتاح سورة المائدة، وسورة المائدة من القرآن المدني، وقد نزلت على النبي صلوات الله وسلامه عليه بعد السنة 7 من هجرته صلى الله عليه وسلم. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بنداء وأمر لعباده المؤمنين، مصدرا هذا الأمر بقوله: يا أيها الذين آمنوا. ويا أيها الذين آمنوا خطاب من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين، فيه تهييج لهم على الفعل، وذلك بتسميتهم بأحب الأسماء وهو الذين آمنوا، ثم بدعوتهم إلى الالتزام بما يأمرهم به، إذ هذا من مقتضيات إيمانهم بالله تبارك وتعالى. أوفوا بالعقود. الوفاء هو الإتيان بالشيء وافيا أي كاملا، والعقود هو كل اتفاق بين طرفين، عقد بين طرفين، وهذا يشمل كل ما عاقد العبد عليه غيره. أول هذه العقود هي عقد الإيمان وعقد الإسلام، هذه أعلاها، ثم ما يتفرع عن هذا من عقود الدين، كما قال تبارك وتعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها. وأوفوا بعهد الله أي بما عاهدتم عليه الله، هذا في الوجه الأول من التفسير، أو بما تعاقدون به غيركم بسم الله. ومن صفة عباد الله تبارك وتعالى المؤمنين الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق، الذين يوفون بعهد الله بما عاهدوا الله تبارك وتعالى عليه. وكل عقد يعقد في الدين، سواء عقده الإنسان بينه وبين نفسه أو بينه وبين الرسول، والرسول يأخذ العقود لله تبارك وتعالى والعهود لله، كما قال جل وعلا: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه. والنبي قد عاهد بعض أصحابه صلى الله عليه وسلم على النصرة، وعاهدهم على الهجرة، وعاهدهم كذلك وعاقدهم على الإسلام والإيمان، وعاقد المؤمنات كما في قول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي
إذا بايعتم النساء فبايعهن على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف. فهذه البيعة التي بايع النبي بها النساء، وكان يبايع بها أصحابه كذلك من الرجال، بيعة على الإيمان وعلى الإسلام وعلى بعض أحكام وشرائع الإيمان، وهي عقد بعد عقد، يعني عقد لله بعد عقد. فإن من أسلم ومن آمن، من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وقال آمنت بالله، فقد أوقع عقدا وعهدا بينه وبين الله تبارك وتعالى يجب أن يلتزم به. هذا العقد مقتضاه من العبد الوفاء بما ألزمه الله تبارك وتعالى به، والانتهاء عما نهاه الله تبارك وتعالى عنه، ومقتضاه عند الله تبارك وتعالى ألا يعذب وأن يدخله الجنة، ألا يعذب من قام بما أوفى عهد يعني عليه بما عاهد عليه الله تبارك وتعالى. في هذا يقول النبي صلوات الله وسلامه عليه: أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قال: حق العباد على الله أن يعبدوه لا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. ومن هذا أيضا قول الله تبارك وتعالى: وإذ أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم. فهذا عقد الله وعهده وميثاقه بينه وبين بني إسرائيل. قال لهم الله تبارك وتعالى: إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة. إني معكم، هذه ولاية الله تبارك وتعالى معهم بالنصرة والتأييد في الدنيا، وكذلك معهم سبحانه وتعالى بولايته في الآخرة. إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم، هذا نقض العهد، فقد ضل سواء السبيل. قال تبارك وتعالى: فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. أي أنهم لما نقضوا عهدهم مع الله تبارك وتعالى عاقبهم الله بصنوف هذه العقوبات. الخلاصة أن أول ما عاقد أول العهود بالوفاء وأولاها هو العقد الذي بين العبد المؤمن وبين ربه سبحانه وتعالى، عقد الإسلام وعقد الإيمان، ثم ما يعاقد العبد عليه ربه بعد ذلك، كقول الله تبارك وتعالى في بعض المنافقين: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. فهذا الذي عاهد الله هذا بينه وبين نفسه، لم يؤخذ هذا العهد يعني عند النبي صلوات الله والسلام عليه، وإنما بينه وبين نفسه عاقد ربه أنه إن أصبح من أهل الثراء ومن أهل الغنى فعل وفعل وفعل. فلما وفى له الله تبارك وتعالى وأعطاه ما تمناه من الثراء بخل ونقض عهده مع الله تبارك وتعالى. فهذا عقد عقده العبد بينه وبين الله تبارك وتعالى بنفسه، لم يكلفه الله تبارك وتعالى إياه، ولكنه اشترطه على نفسه ولكنه لم يوفي به. ويدخل في هذا كل النذر. فالنذر نوع من العهد والشرط بين العبد وبين الله، وكأن العبد في النذر المشروط يقول: ربي لئن فعلت لي كذا فعلت كذا، إن شافيت
مريضي، إن رددت غائبي، إن فعلت لي كذا فعلت كذا. فهذا عقد مشروط قد شرطه الشخص على نفسه بشرط. فعلى كل حال إن تحقق له الشرط، والنذر لا يأتي بخير، على كل حال لا يغير القدر في هذا، وجب عليه أن يوفي بنذره. وكذلك النذر غير المشروط، كمن يقول لله علي كذا ولله علي كذا، فقد أوجب على نفسه واجبا، نذرا، فرضا فرضه على نفسه لله تبارك وتعالى. وإذا كان غير مشروط فهذا النذر يعني المستحب ويجب الوفاء به، لأن هذا نوع من العقد والعهد بين هذا العبد وبين الله. الشاهد أن أول هذه العهود والعقود هو العقد بين العبد وبين الله تبارك وتعالى، والله يوفي عهده سبحانه وتعالى. الله جل وعلا لا ينقض الميثاق ولا ينقض عهده سبحانه وتعالى، فمن أوفى بعهده لا شك أن الله تبارك وتعالى يوفي له بعهده ولا ينقض الله الميثاق سبحانه وتعالى. ثم العقود التي تقع بين المؤمنين بعضهم مع بعض وبين المؤمنين كذلك والكافرين هي داخلة في معنى العقود. فالعقود أولا العقود تنقسم، التي يعقدها الناس بينهم وبين بعضهم البعض تنقسم إلى قسمين على الجملة: عقود مباحة وعقود محرمة. فالعقد المباح يعني ما أباحه الله تبارك وتعالى للعباد كعقد الزواج وعقد البيع وعقد الإجارة وعقد الهبة، وهذا كلها تدخل في العقود المباحة. منها طبعا عقود مستحبة، عقد الهبة عقد مستحب، وما هو كل من عقود التبرعات هذه عقود مستحب. أما العقود المحرمة فكل عقد على شيء حرمه الله تبارك وتعالى، كالعقد على عقد الربا، عقد بيع الخمر، كل البيوع المحرمة، كل ما حرمه الله تبارك وتعالى حرم بيعه. فمن تعاقد على بيع محرم أو على شرائه فعقد باطل. عقد الزنا، بيع الأصنام، أي بيع حرمه الله تبارك وتعالى. العقود المحرمة، العقود كذلك مع الكفار منها عقود جائزة كعقد الهدنة وعقد الموادعة، ومنها عقود محرمة كما يسمى بعقد السلم، وهو وضع الحرب نهائيا بين المسلمين وبين الكفار، لا عقد الموالاة لهم، أن يكون هناك في موالاة، رضا عن دينهم الباطل أو إقرار بما هم عليه من الباطل. هذه عقود باطلة تقع باطلة. وإنما العقد المشروع كان يكون عقد هدنة أو عقد سلم أو عقد موادعة أو عقد على تعاون معين في أمر من أمور الدنيا، كما عاقد النبي اليهود في المدينة لما وعاقد بعض القبائل وعاقد مع قريش العقد والصلح المعروف بصلح الحديبية، وهي أن توضع الحرب بينه وبينهم 10 سنوات، وأن من أراد من العرب أن يدخل في حلف النبي فعل، ومن أراد أن يدخل في حلف قريش فعل. هذا من العقود الجائزة. قول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، يشمل هذا كله، كل ما عاقد العبد عليه من عقد، عاقد الله تبارك وتعالى عليه أو عاقد يعني غيره عليه، وجب عليه أن يوفي بالعقود. أوفوا بها يعني أدوا ما اشترطتموه في هذا العقد وافيا غير منقوص، لا تنقصوا منه شيئا. ثم قال جل وعلا مبينا رحمته ونعمته على عباده، قال: أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. أحلت، هذا الفعل جاء بالبناء لما لم يسمى فاعله، وذلك لمعرفة الفاعل. فالذي يحل هو الله سبحانه وتعالى، لا يحل ولا يحرم إلا الله تبارك وتعالى، فإن الذي يملك حق التحليل والتحريم هو الله. أحلت لكم يعني أحل الله سبحانه وتعالى لكم بهيمة الأنعام، وهي 8 أزواج التي أخبر الله تبارك وتعالى عنها. قال: 8 أزواج، من الضأن 2، وقال من المعز 2، وقال من الإبل 2، وقال من البقر 2. هذه بهيمة الأنعام التي أباحها الله تبارك وتعالى
أن نأكل يعني لحمها بشرط أن تذبح تذكى، وكذلك أن يذكر اسم الله تبارك وتعالى إليه. أحلت لكم بهيمة الأنعام، وهذا فيه نعمة عظيمة من الله تبارك وتعالى، لما في هذا من الخير والبركة، وأنها من الطيبات، وأن الله تبارك وتعالى قد أباحها مع أنها قتل يعني لكائن حي، ولكن الله تبارك وتعالى أباح هذا باسمه سبحانه وتعالى. أحلت لكم بهيمة الأنعام، ثم قال إلا ما يتلى عليكم، إلا ما يتلى عليكم في القرآن. وقد أنزل الله تبارك وتعالى قبل ذلك ما حرمه الله تبارك وتعالى للمؤمنين، فقال حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. فهذه 4 محرمات حرمها الله تبارك وتعالى، قال إلا ما يتلى عليكم، يعني اجتنبوا ما يتلى عليكم من هذه. وجاء في أيضا في الميتات قال الله تبارك وتعالى المنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم، يعني إلا ما لحقتموه فذكيتموه، وسيأتي هذا. إلا ما يتلى عليكم، ثم قال جل وعلا غير محل الصيد وأنتم حرم، يعني أن الله أباح الصيد، وهو يعني ما يجوز أكله من الوحش متوحش من الحيوان والطير. ومعنى الوحش هنا غير المستأنس، يعني غير المستأنس، غير الذي يستأنسه الإنسان كالوعل والغزال والزراف والنعام، وكذلك من الطير كالحبارة وغيرها مما غير ذي مخلب وذي ناب. حرم الله تبارك وتعالى كل ذي مخلب من الطير وكل ذي ناب من السباع. هذا هو الصيد. قال غير محل الصيد وأنتم حرم، يعني إذا كنت محرما بحج أو عمرة فإنه لا يحل لك الصيد في وقت هذا الإحرام، لا أن تصيد بنفسك ولا أن يصاد لك كذلك صيد. غير محل الصيد وأنتم حرم. ثم قال جل وعلا إن الله يحكم ما يريد. ختم الله تبارك وتعالى هذه الآية بأمر عام من أساس المعتقد والدين والإيمان، وهو أن الله تبارك وتعالى يحكم يعني ما يريد، ينزل من الأحكام، يحل ما يشاء ويحرم ما يشاء. فالله تبارك وتعالى هو وحده الذي له حق التحليل والتحريم، وأن يحل بشروط وبضوابط، وأن يحرم كذلك بشروط وبضوابط. الذي يضع هذه الشروط وهذه الحدود هو الله سبحانه وتعالى، لا أحد. وكل مفتئت ومفتري على الله تبارك وتعالى، وكل متهجم على هذا الأمر فيحل شيئا مما حرمه الله أو يحرم شيء مما أحله الله تبارك وتعالى فمبطل، لأن الله هو الخالق، وبالتالي هو الذي له الأمر سبحانه وتعالى. ألا له الخلق والأمر، فمن خلق هو الذي يحق له أن يقول هذا حلال وهذا حرام. أما من لم يخلق فلا يحل له أن يتجرأ وأن يحل وأن يحرم، بل هذا الأمر إليه. إن الله يحكم ما يريد، فما يريده الله تبارك وتعالى هو يحكم به جل وعلا. ثم قال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من الله ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. يا أيها الذين آمنوا خطاب بعد خطاب. لا تحلوا شعائر الله، كل ما هو من شعائر الله لا تستحلوه، أمر عام. وشعائر الله أصل الشعيرة هو ما يشعر من الإشعار، فكل شيء يشعر ويؤذن بأنها لله تبارك وتعالى فهذا لله. أعظم هذه الشعائر هي الكعبة من شعائر الله تبارك وتعالى. كذلك من يأتي هذا البيت، أماكن الحج، عرفة هذا يوم من شعائر الله، الصفا والمروة من شعائر الله،
الهدي، القلائد، ما يأتي إلى هذا البيت وما يزوره، كل هذا من شعائر الله. الأذان من شعائر الله. المؤمن هو أعظم شعائر الله تبارك وتعالى، وأعظم ما أعظم يعني المخلوقات حرمة عند الله تبارك وتعالى، كما قال صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى: لزوال السماوات والأرض أهون عند الله من إراقة دم عبد مؤمن. فهو أعظم شعائر الله تبارك وتعالى في الأرض المؤمن. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله، هذا يعني لفظ جامع يشمل كل ما يشعر بالله تبارك وتعالى وكل ما ينسب إلى الله جل وعلا. ثم جاء التفصيل، قال: ولا الشهر الحرام. الشهر اسم جنس ويشمل الأشهر الحرم، وهي 4: 3 متواليات، وهي ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، هذه متوالية، وشهر رابع هذا منفرد وهو شهر رجب. فهذه الأشهر حرم الله تبارك وتعالى القتال فيها، كما قال تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. 4 شهور حرم الله تبارك وتعالى فيها القتال على المسلمين. ولا شك أن القتال المحرم اللي هو قتال الطلب، وأما قتال الدفع وهو أن يهاجم المسلمون في هذه الأشهر فإنه لا شك أنه يجب عليهم أن يردوا يعني هذا الهجوم، كما قال جل وعلا: ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه. وقال: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. يعني الشهر الحرام بالشهر الحرام، فإذا يعني هاجموكم في الشهر الحرام فلكم أن يعني تردوا هذا الهجوم في الشهر الحرام. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد. الهدي هو ما يهدى إلى البيت، ما يساق من الأنعام لتذبح في محلها عند البيت. والمحل الهدي هو مكة بكل شعابها، ومنى كذلك، يعني أن تذبح في الحرم، فالذبح في الحرم مكة بكل حدودها، وكذلك منى، هذه كما قال النبي: ذبحتها هنا، ومنى كلها منحر، وشعاب مكة كلها منحر. فهذا محل الهدي، ما يهدى إلى البيت، سواء كان يهدى بسبب النسك أم يهدى يعني هدية بغير نسك. فمن أهدى بسبب النسك كالحج القارن وحج المتمتع، فهذا يجب أن يهدي للبيت إما شاه وإما سبع في بدنها أو سبع في بقرة، فهذا الهدي. ولا القلائد جمع قلادة، والقلادة هي هذا الحبل الطوق الذي كانوا يضعونه في رقبة البعير أو في رقبة الشاة عندما يهدونها. قد يهدي الإنسان وهو في بلده ويترك هذه فيقلدها ويشعرها. تقلد الغنم وتشعر الإبل، وإشعار الإبل هو كأنه يضرب يعني بسهم في سنامها، حتى إذا نزل الدم يلبده على صفحة السنام، فإذا رآها من يراها يعلم أن هذه قد أهديت للبيت. وكذلك الغنم تقلد بالقلادة وتساق، حتى إذا رؤيت يعني في الطريق تعلم أن هذه مهداة لبيت الله تبارك وتعالى. فالله نهى المؤمنين أن يحلوا هذا، بمعنى أنهم ينتهكوا حرمة يعني هذا الأمر فيصادروه أو يأكلوه أو يدهبوه أو يؤلموه أو يجيعوه. لا، يجب أن يعتنى بهذا حتى يصل الهدي محله. ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. آمين قاصدين، أما بمعنى قصد، فكل من قصد البيت الحرام يجب احترامه، لأن هذا من شعائر الله تبارك وتعالى. أصبح هذا من شعائر الله، هذا مؤمن متوجه وقاصد البيت الحرام، فهذا يجب تعظيمه، وأنه يعني يأتي ضيف على الرب تبارك وتعالى يريد زيارة بيت الله بعمرة أو بحج، فيجب
يعني احترامه وعدم انتهاك حرمته، قطع الطريق عليه، إخافته، منعه، صده، هذا كله هذا من انتهاك يعني حرمة آمين البيت الحرام. ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، يعني أن هذا حالهم، حال الذي يؤم بيت الله الحرام يبتغي فضلا من الله ورضوانا. فضل لو بالتجارة، يعني ولو كان ذاهبا إلى البيت الحرام ليتاجر فلا يجوز منعه وحبسه من تجارته ومنعه من هذا، لأن هذا يريد فضل الله تبارك وتعالى بأن يبيع يعني ما يحمله عند البيت الحرام جالب لهذا، فلا يجوز منعه ولا وضع مكس عليه ولا منع تجارته من الوصول، ورضوانا في الآخرة. فهذا إذا لو كان الذي يؤم البيت الحرام يريد يعني بقصده عملا دنيويا يبتغي فضلا من الله، أو يعني أمر من أمور أو يريد المقصد في الآخرة من رضوان الله تبارك وتعالى، فلا يجوز صده ومنعه عن البيت الحرام. ثم قال جل وعلا: وإذا حللتم فاصطادوا. وإذا حللتم يعني تحللتم من الإحرام فاصطادوا، هذا أمر، وهذا الأمر للإباحة، لأن الصيد قبل الإحرام كان مباحا، فيرجع الأمر إلى يعني ما كان عليه. وهذا قاعدة معروفة: كل أمر بعد نهي فإنه يعود إلى ما كان عليه الأمر قبل النهي. شلون كان هذا الأمر قبل النهي؟ إن كان مباحا فمباح، إن كان واجبا فواجب. فالمباح مثلا كقول الله تبارك وتعالى: فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. فهذا أمر كان مباحا فيرجع إلى الإباحة. وأما مثلا قول الله تبارك وتعالى: فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين، فقبل الأشهر الحرم كان القتال حرام، فالله يقول: فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين. فاقتلوا المشركين هنا أمر فيعود إلى ما كان عليه الحكم قبل يعني مضي هذه الأشهر، قبل دخول هذه الأشهر. وقد كان القتال إما أن يكون واجبا وإما أن يكون يعني فرض على الكفاية، فيرجع الأمر إلى ما كان عليه. فهنا وإذا حللتم أي من إحرامكم فاصطادوا، أمر لكنه للإباحة، يعني من أراد أن يصيد اللي هو صيد البر وليس صيد البحر فهو مباح له. ثم قال جل وعلا: ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. لا يجرمنكم لا يحملنكم، الشنآن البغض، يعني لا يحملك بغض قوم على أن تعتدي عليهم بغير يعني بزيادة عن إثمهم. إذا كنت تبغضهم فإنه ليس البغض سببا يدفعك إلى ظلمهم أن تعتدوا بالعدوان والظلم، بل لا يحل الله تبارك وتعالى يعني العدوان. ولا يجرمنكم شنآن قوم، هؤلاء القوم أن صدوكم عن المسجد الحرام، وهؤلاء اللي هم يعني كفار قريش، فقد صدوا المؤمنين عن المسجد الحرام طيلة هذه السنوات إلى السنة السابعة، ولم يسمحوا لهم في السنة السابعة بالعمرة إلا 3 أيام فقط. فكانوا أرادوا كذلك أن يعني يكافئوهم بمثل هذا. قال تبارك وتعالى: لا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. وذلك قيل إن سبب هذا أن بعض المسلمين رأى بعض المشركين يعني يؤمون البيت، وهذا قبل أن ينهى المشركون عن الحج، والنهي هذا إنما جاء في السنة 9 من هجرة النبي صلوات الله وسلامه عليه. أرادوا أن يعتدوا عليهم ويقطعوا طريقهم، يقول: كما هم يعني المشركون قطعوا طريقنا ومنعونا عن البيت الحرام فلنمنعهم كذلك عن البيت الحرام، فنهاهم الله عز وجل عن هذا. قال: ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. ثم قال جل وعلا: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وتعاونوا مع غيركم يعني على البر والتقوى، فإن من تيسير السبيل إلى حج بيت الله والعمرة في بيت الله، قصد بيت الله، من البر، وكذلك من مخافة الله تبارك وتعالى. فهذا أمر يجب أن يتعاون فيه الجميع. فلو أنه، وهذا قبل أن يصبح البيت للمسلمين،
صار اتفاق بين المسلمين وبين الكفار على أن قاصد البيت لا يمنع. هذا من البر والتقوى، وهو عقد بين مسلمين وبين كفار ينبغي أن يتم، وهذا من التعاون، يعني نتعاون معهم على البر والتقوى. وتعاونوا على البر والتقوى. وعلى كل حال العبرة في هذه الآية بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، فكل تعاون يمكن أن ينشأ حتى لو بين مسلم وكافر على في شيء من البر ومن التقوى يجب أن يعني يدخل في هذا. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، ما غيركم لا تعاون على إثم الذنب والعدوان الاعتداء على الغير. واتقوا الله خافوه سبحانه وتعالى. اتقوا الله خافوه، اجعلوا وقاية بينكم وبين عقابه، فإنه رب هو أهل لأن يتقى وأن يخاف، وذلك لأنه يعاقب ويؤاخذ بالذنب، وعقوبته شديدة وأخذه شديد. إن الله شديد العقاب. ختم الآية بهذا: اتقوا الله. لما تتقوه؟ لأنه شديد العقاب. لا أحد يعاقب كما يعاقب الله تبارك وتعالى، فإن أخذه في الدنيا أليم وشديد، وعقوبته بالحبس في النار حبس يعني مستمر لا ينقطع، بل هو دائم عياذا بالله تبارك وتعالى من عقوبته. نقف عند هذا، وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.